ፕሬዚዳንት ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤል ምስ ፍሉይ ልኡኽ ሕብረት አፍሪካ ኣብ ቀርኒ አፍሪካ ኦሉሴጉን ኦባሳንጆ ዝተመርሐ ጉጅለ ልኡኽ ተቐቢሎም ኣዘራሪቦም ኣብቲ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤል ምስቲ ጉጅለ ልኡኽ ዝገበርዎ ዘተ ዝተሳተፉ ኣምባሳደር አዲስ ዓለም ባሌማ እቲ ብተበግሶ ሕብረት አፍሪካ ዝካየድ ዘሎ ዘተ ኣብ ምጅማር ከም ዝርከብ ብምሕባር ትግራይ ህዝቢ ዘድሕን ተግባራዊ ምንቅስቃስ ከም ትደሊ ተገሊጹሎም ኢሎም ተቋሪጹ ዝነበረ ርክብ ኮሙኒኬሽን نخجمر يتسعر يتقبر زلو أبرسيو تهزلو أبجاف بس يحزلو وعيناي كوينات ديسكليت كجبر كنكي كسرح يزبل مشومي زلو سلازي كابو تبجسنا نابي كم زبط تحكرينا اتوجل لؤخ دحري ام قلز جبرو زررب نابي أديس أبا تمليسون مس منجست إثيوبيا تمساسال زته كم زكايد أمباسادر دكتور أديس علم باليما جاليسهم مجمرة كوميونيكيشن كفتر اللو كوميونيكيشن يلان قال هيدما نتخونتات ديسكليت كجبار اللو دحري دما بوليتيكال ديالوج زجمر الخونتات فطورينا ينادلا وناتهم كالتيفو وتم مناي فريز غيرهم زلو كم تكبر دسكيلهم زلو سمم عنتات يتكبر اللخونتات يفتر اللو إينا نقدلنا تزوزي اللخونتات نقرنا لنا نسو تردي والله فولي لوخ حبرة أفريكا بقرن أفريكا أوليسوغن أوباسانجو بوغنوم مس بريزيدانت دكتور دبرጽዮን ገብረሚካኤል ዝገበሩ ወዘተ ጽቡቕ ከም ዝነበረን ዕላማት ዝርርብ ድማ ዘሎ ወጥሪ ከሃድእን ቀጻሊ ሰላም ዝፍጠረሉ ኩነታት ንምፍጣርን ምዃኑ ገሊጾም The objective is a reconnection, a revisit علامة أنا مقالة ممتعنا أتي أمونغو تغاين إثيوبيان زولو مسحاب كراجعن حزبي كاب تحزي وصحو زولو درجة سقعت كي يوسخ نمقبار كابز حالفون داقم زررب كجمر بمحسابيم أبز هاجر سلام دحننات مرجعن عبيتن كمات إلان دلين سلازخنا زولو كنتات كعد كمي كنسرح على لنا زقبرنا يازتا تبقيم هبقسونيم هذه أبايتان نريو زلنا تقام سرح كنسرح زتقلبيم Well, we had something on the ground which we had to make to work. بوليسوغن أوباسانجو زمرة حبرة أفريكا جونسايد تግራይ ዶ مبال وانتاو استواصو زنبرو تكالاب لعل زي مخانو نوعل بريتوريا بالعلوين نزت امتو أوليسوغن أوباسانجو توعل كفتسام زقابرو وستواصو بزي مهلاو بوغن تግራይ بزلع على زوك اسمو خانوم زفلت يوم